السخانه ماشية وتطلع، stress كبير. نحاولوا نكونوا اليوم. نعود اصدقائي المشاهدين، غيلان الشعلالي، حسام دقاع، اهم معارك الماتش في وسط الميدان. كابوس لازم الترجي ينجح ويحاول maximum ينحي الكرة من ملوك الاستحواذ. صور بعض مرة الربع ساعة الأولى السلامات، إن شاء الله فما كان الخير. طبعا تباعا مع التقدم المباراة على بركة الله انطلقت المواجهة الحاسمة الحاسمة خطيرة جدا. ماسيكو يحاول يدخل على اطراف يشوط، ومرة أخرى طويلة عند مميش. ترجي يلزم ما يلعبش سان داون. شو كيفاش حط الدفاع في ظهره، خطير جدا التسديده ومخر في ال couloir، والكره خطيرة وعرضيه ومميش امات الكره، عطاه passe تسديده وبرافو روجيه، رائع انت توغولي. دين عدي يمشي غشه، يلعب ال cross على القائم الثاني، اضرب يا ساس، خطيرة جدا تقا. ربح الترجي مرتين سوبر سبورت وسان داونز وتعادل في ثلاثه. كان يلعب الكرة طويلة، رد بالك رد بالك بالراس، و out، ضربة مرمى. نتوقف لدقائق حتى يتعدى هذا العارض الجوي. نتيجة الإعصار والعاصفة فما نوع من الانقطاع الجزئي للكهرباء في استاد بريت. كرة طويلة من برافو، برافو مريح لكن خطيرة وبعيد، يعني بعد ال retour فما خطورة. هالاند يلعب كرة طويلة، رد بالك رد بالك على القائم الثاني، تمشي كرة خطيرة والحارس مش ممكن، كرة خطيرة كرة خطيرة ولا réflexe ولا. ارجع لي المباشر، برافو مميش، مميش فسخ زوز اهداف للماميلودي سان. بيتر يلعب العرضية ويرجع مرياح وينصاص. جنوب افريقيا بال couloir اليسار، شوف الكرة يمشي فريق جنوب افريقيا، خطيرة ملعوبة. عندك حاجة، والشوط الاول ينتهي وهذا المهم هنا في بريتوريا. 3/4 المباراة في النصف النهائي، الترجي للنهائي بهدف انتهى الكرة، التسديدة و out، ضربة عن طريق اللاعب اوباس. غشة يلزم فما changement، يمشي بالكرة الفريق الجنوب افريقي، التسديدة وكرة صامدين في هذه الدقائق. شوف الكرة خطيرة والحارس والكرة مشات ولكن فيها تسلل. يلعب كورته مش واضح برشا l'hors-jeu. في كل الاحوال الحمد لله انه كرة بيتر تشالولولي ما زالت عند الاولاد. التسديدة، الدفاع من مرياح وخطيرة ومرت سلامات. ضربة جزاء ضربت فيه، يمشي هجوم للترجي الرياضي، يلا خلص يا بوشنيبه، إلي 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 الترجي برجاله، اضرب يا رايد اضرب يا بوشنيبه، جول بذكريات بدري وبذكريات طارق للنهائي. رايد بوشنيبه يراود الفريق الجنوب الافريقي في احلامه ويسجل اغلى امان الترجي. سامي العروسي وبذكريات النوبة يهزهم المنوبه، يضرب الكورة رايد بوشنيبه، golazo، 1-0 للترجي الرياضي، 1-0. شوف الكورة مميش، assist ممتازة جدا، يعمل يكوفري كورتو رودريجو، يعطي ال assist لورو، يحط الكورة، الجول جول جول. نهائي الاحلام يقترب، مميش يتصدى من جديد، خليه هالاندي، هالاندي يمشي برا، يمشي ركنيه طويلة الفريق جنوب افريقي، دار حط الكورة ومرت سلامات. الكورة الخطيرة هرب على مرياح شاط ولكن الحمد الدين. 68 دقيقة اللي برشا مرات تدخل التاريخ. ترجع الكرة عن طريق الحد، تدخل الجولة أنه الترجي في النهائي وكرة على العارضة بقوة بحظ والحظ مع الأبطال. نظيفة كسر بها، امشي يا رودري، حط الكرة يا رودري، الثاني الثاني، تو هذه تضيع، تصور هذه finale، مش نهبط لك يا هذه ما تركحش، هذه كيما جات بفاتيه. الترجي الرياضي سيكون استقبال التاريخ بذكريات الانتصارات للترجي التونسي، الثاني مش ممكن، حلوة في الدفاع والتسديده ومرة اخرى وقبلو يعاود يرجع القائم الثاني، خطيرة نتاع بونتو لكن مميش، مميش يدافع، دافع على مرماك يا مميش، عاونوه يا الاولاد. رقم اسطوري للترجي الرياضي بسناس. والف مبروك لكورتنا والعائلة الترجيه والثنائيه في حضورها رسميا. الترجي يقول التونسي بقلبه، التونسي بالجرينتا، التونسي بالرجله، ينجح في الصعوبات. صدق او لا تصدق، الترجي الرياضي التونسي الى ال finale عن طريق رايد بوشنيبه.